يا جماعة اللي يدبر الكون من؟ الله. اللي جعل السكين الحادة اللي تقطع لما جاء إبراهيم يضعها على عنق إسماعيل ما تقطع من؟ الله. الله اللي قالها لا تقطعين لا تذبحين، هي سكين حادة لما حطها إبراهيم على عنق إسماعيل يحركها يمين ويسار ما قطعت. اللي جعل النار التي تحترق بردا وسلاما على إبراهيم وغير خاصيتها نار تحرق الأخضر واليابس، لكن يرمى فيها إبراهيم بكل بساطة، لأن أمر الله إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللي يغير النار إلى أن تكون برد وسلام من هو؟ الله جل في علاه. الذي قال للحوت ابتلعي يونس ولا تأكليه من هو؟ الله جل في علاه. الذي جعل البحر يبسا يمشي عليه موسى عليه السلام من هو؟ الله جل. يمشي عليه فرعون ثم يغرقه ثم يمشي موسى ولا يأتيه شيء، هو الله جل في علاه. الله جل وعلا قادر أن يغير الأمور، وهو سبحانه وتعالى يجعل كل أمر. الله جل وعلا لو تقرون قوله جل وعلا إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا الجبال سيرت. اللي يسير الجبال من؟ واللي ينسف الأرض من؟ واللي يسجر البحار من؟ الله. ليس قادر على أن يزيل همك ويبعد عن المريض مرضه؟ والله يا جماعة من توكل على الله ولو تجمعت عليه مشاكل الدنيا، وأنا أخاطب من هذه القناة كل مريض يسمعني الآن على فراشه ويئس من مرضه، أقول اصبر فإن الله قادر جل في علاه أن يرفع عنك هذا البلاء. وأقول للمسجون الذي يراني وهو خلف زنزانته اصبر فإن الذي أخرج يونس من بطن الحوت قادر على إخراجك. أقول لكل مسلم ولكل إنسان أصيب بهم إن الله يخرج الأمن من قلب الخوف. الله يقول لأم موسى فإذا خفت عليه قال لها تصكي عليه الباب ألقيه في اليم. أخاف عليه وألقيه في اليم؟ نعم. الله يخرج الأمن من قلب الخوف. الله جل وعلا هو الذي أخرج الإيمان من قلب الكفر فالتقطه ايش؟ آل فرعون. التقطه آل فرعون. وأخرج الله موسى من قلب بيت الكفر فرعون لأنه كان مؤمن.